السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في فيديو جديد على قناة نونا كروشيه. إن شاء الله النهاردة هقدم لكم طريقة عمل دلاية الشنطة دي، أو ممكن نستخدمها كميدالية على شكل زهرة دوار الشمس، وبإذن الله تعجبكم ويتنال رضاكم. ولو عجبكم الفيديو تشرفوني بالاشتراك في القناة وعمل شير ولايك للفيديو علشان نفيد بعض. هستخدم خيط إليس كوتون جولد وإبرة مقاس 3.5 ملم. نبدأ على بركة الله. هبدأ السطر الأول، هبتدي اشتغل حلقة سحرية باللون الاخضر، ده القلب بتاع زهرة دوار الشمس. بعد كده هرتفع بسلسلة واشتغل 6 غرز حشو جوه الحلقة السحرية، وفي الاخر هقفلهم بغرزة منزلقة. بعد كده هبدأ السطر التاني، هرتفع بسلسلة، هاخد في كل غرزة تقابلني هاخد فيها تزايد حشو، يعني غرزتين حشو في كل غرزة لحد اخر السطر، وفي الاخر هقفل بغرزة منزلقة. بعد كده هبدأ سطر جديد، هرتفع بسلسلة، هاخد في اول غرزة 1 حشو، الغرزة اللي بعدها هشتغلها تزايد، يعني 2 حشو في نفس الغرزة، وهكرر بنفس التكرار ده من البداية لحد اخر السطر. اول غرزة حشو، الغرزة اللي بعدها تزايد، اللي بعدها حشو، اللي بعدها تزايد، وهكذا لحد الاخر، وفي الاخر هقفل بغرزة منزلقة. بعد كده هبدأ سطر جديد، هرتفع بسلسلة، هاخد في أول غرزتين في كل غرزة 1 حشو، الغرزة التالتة هاخدها تزايد، هستمر بنفس التكرار من البداية لحد آخر السطر، غرزتين في كل غرزة 1 حشو، والغرزة التالتة تزايد، وهكذا، وفي الآخر هقفل بغرزة منزلقة. بعد كده هبدأ سطر جديد، هاخد سلسلة، هاخد في أول 3 غرز في كل غرزة 1 حشو، الغرزة الرابعة هشتغلها تزايد 2 حشو في نفس الغرزة، هبتدي أكرر بنفس التكرار من البداية لحد آخر السطر، وهقفل بغرزة منزلقة، وآخد سلسلة وأقطع خيط وأنضف بإبرة التنظيف، ده هيكون آخر سطر عندي. هبتدي أعمل قطعة كمان باللون البني، واحدة خضراء وواحدة بني، هيبقى ظهر زهرة دوار الشمس والوش بتاعها. هبتدي اخلي الظهر بتاع القطعتين لبعض عشان اشبكهم مع بعض باللون الاصفر اللي هعمل بيه البتلات بتاعه الوردة بتاعه دوار الشمس. هبتدي اشبك كل غرزة في الغرزة المقابلة لها في القطعة التانية، وبعد كده ارتفع ب2 سلسلة بمثابة عمود ارتفاع،
بعد كده هاخد عمود بلفة في نفس الغرزة اللي انا واقفة فيها، ثم غرزة عمود بلفتين في نفس الغرزة. يعني هاخد غرزتين في نفس الغرزة الاولانية، عمود بلفة ثم عمود بلفتين في نفس الغرزة اللي انا واقفة فيها. كده انا خلصت العمود بلفتين. بعد كده اشتغل 2 سلسلة واقفلهم بغرزة منزلقة علشان اعمل غرزة البيكو بالشكل ده. بعد كده هبتدي اشتغل عمود بلفتين في الغرزة اللي بعدها، ثم غرزة عمود بلفة في نفس الغرزة. بعد كده ابتدي اشتغل 2 سلسلة وهاخد في الغرزة اللي بعدها غرزة منزلقة، وكده اكون خلصت اول بتلة من بتلات الوردة. هكررها كمان 9 مرات بحيث يكون عندي 10 بتلات داير ما يدور القطعة بتاعتي. هكررها كمان مرة واسيبكم تكملوا مع بعض نفسكم. بعد كده هرتفع ب2 سلسلة، اخد عمود بلفة جوه نفس الغرزة اللي انا واقفة فيها، ثم عمود بلفتين جوه نفس الغرزة، بعد كده هاخد 2 سلسلة ثم غرزة منزلقة علشان اعمل غرزة البيكو على رأس غرزة العمود بلفتين. بعد كده هاخد في الغرزة اللي بعدها عمود بلفتين ثم عمود بلفة واحدة في نفس الغرزة، وبعد كده هاخد غرزتين ثم غرزة منزلقة في الغرزة اللي بعدها، وكده اكون خلصت تاني بتلة. هكمل ال8 بتلات الباقيين وهرجع لكم تاني ان شاء الله بنفس التكرار. كده انا خلصت البتلات، سبت اخر بتلتين مثلا علشان هبتدي املأ القطعة بتاعتي بالفايبر بالشكل ده عشان اخليها مجسمة بالطريقة دي، القلب بتاع زهرة دوار الشمس. وبعد كده اكمل البتلات بنفس الطريقة اللي احنا شغالين بيها.
ده كده بعد ما خلصت الزهرة وقطعت الخيط ونضفت بإبرة التنظيف، ده من قدام ودي من ورا. بعد كده هبتدي اعمل العلاقة بتاعتها. هستخدم الخيط الاخضر او الدلاية وهبتدي اشتغل 20 سلسلة. بعد كده هلف الشغل بتاعي وهاخد في اول سلسلة غرزة منزلقة. الغرزة اللي بعدها هاخدها غرزة نص عمود. بعد كده الست سلاسل اللي جايين في كل سلسلة هاخد عمود واحد بلفة. بعد كده هاخد غرزة نص عمود ثم غرزة منزلقة. كده انا خلصت نص الورقة الأولانية بتاعت ورقة الشجر. هكمل النص التاني. هبتدي أكرر تاني غرزة نص عمود ثم 6 غرز عمود بلفة. بعد كده الغرزة اللي بعدها هاخدها غرزة نص عمود ثم غرزة منزلقة. بعد كده 2 سلسلة ثم غرزة منزلقة في نفس الغرزة اللي أنا واقفة فيها. كده أنا خلصت النص بتاع ورقتين الشجر. هكمل النص في الجهة المقابلة. النص التاني هلف الشغل وهشتغل في الجهة المقابلة غرزة نص عمود ثم 6 غرز عمود بلفة. وبعد كده غرزة نص عمود ثم غرزة منزلقة. كده أنا خلصت أول ورقة من الورقتين بالشكل ده، كملتها. هكمل الورقة التانية بنفس الطريقة. هاخد في الغرزة اللي جاية غرزة نص عمود ثم 6 غرز عمود بلفة. ثم غرزة نص عمود ثم غرزة منزلقة. بعد كده هاخد سلسلة واقطع الخيط وانضف بإبرة التنظيف. كده انا خلصت ورقتين الشجر بالشكل ده بالطريقة دي. بعد كده هجيب الخيط الاخضر وهشتغل الدلاية بتاعتي اللي هعلق فيها ورقتين الشجر. هشتغل 65 سلسلة. كده انا خلصت ال65 سلسلة. هقطع الخيط وهبتدي اركب الدلاية دي مع ورقتين الشجر من المنتصف.
بالشكل ده، وبعد كده هثبتهم مع زهرة دوار الشمس من الخلف، وأداري الخيط داخل الزهرة بتاعتي. كده أكون خلصت الدلاية بتاعت دوار الشمس أو الميدالية. ممكن تستخدموها كدلاية لشنطة أو ممكن تستخدموها كميدالية. بتمنى فكرة النهاردة تعجبكم وتنال رضاكم، ولو عجبكم ياريت تشرفوني بالاشتراك في القناة وعمل شير ولايك للفيديو علشان نفيد بعض، ولو عندكم أي سؤال اسألوا على القناة وأنا بجاوب في أسرع وقت. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.